لا خليك خليك. أحوال الغوطة الشرقية اليوم كتير كتير صعب، وخاصة بعربين 14 غارة، العالم تحت الأنقاض، طيران حربي بالأجواء بالسماء طالع، العالم بالملاجئ تحت الأنقاض، الطبية مليانة جرحى وشهداء، لهلا لسه في أطفال تحت الأنقاض، حصار خانق، الأسواق كلها مسكرة. الله يفرج أحسن شيء. بس نطمن عن اموره بخير. الحمد لله ما في شيء. الله يجزيك.